وقيد باش تقيد حتى ل 14 أوت. تصور ولدي تخسر الملايين باش تحفر السيسان وما تطلعش الحيوط، ولا تاخذ تسكره نتاع ال train وما تركبش. عملنا ثورة ايه ما كملتش، الفرحة ما تمتش. ولا تقرا 20 سنة طب وتقعد في الدار. ان شاء الله يا ربي باش نقدموا ببلادنا لازمنا نمشوا نهار 23 اكتوبر ننتخبوا. احنا علاش عملنا ثورتنا؟ باش ننتخبوا. الأول مرة في تاريخنا وقتها نجم نقولوا اللي احنا عملنا ثورة ونجحت. انا قيدت وانت قيد باش تقيد. انا قيدت وانت ولدي قيدت باش تقيد. كانك مواطن تونسي عمرك فوق 18 سنة وتحب تمارس حقك في الانتخاب نهار 23 أكتوبر الجاي، لازمك تقيد روحك من توا في أقرب بلدية، معتمدية، في مكاتب الهيئات الفرعية ولا السفارات والقنصليات. ما تنساوش اللي بطاقة التعريف الوطنية لازمة، واللي آخر أجل للتسجيل هو 14 أوت. لأكثر معلومات زوروا موقع الهيئة العليا المستقلة للانتخابات easy.tn.